واو، ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ ايه ده؟ ده احلى من اللي بشوفهم في الافلام. بس الفرق ان التانيين بيتكلموا انما ده ساكت. اكيد زمان كان فاكر انه هيصحى ويقول الكلام اللي قاله لنا النهارده استاذ عصام. السلام عليك ايها الملك العظيم، اتيت اليك متحليا بالحق، وما دمت بريئا فاجعلني من المقربين اليك. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت مين؟ انا عايز اخرج من هنا. وايه المكان ده؟ احنا فين؟ معرفش. وانا ازاي جيت هنا؟ معرفش. انا كل اللي اعرفه اننا في حفل موكب المومياوات. موكب؟ انهي موكب؟ هو احنا في الاسرة الكام؟ أسرة ايه؟ احنا دلوقتي سنة 2021، وانت يعني المفروض ميت بقالك 3-4 آلاف سنة. يعني ايه؟ ده العالم الاخر؟ لا، نفس العالم بس زمن تاني خالص. ايه ده؟ في ايه؟ انت بتعمل ايه؟ مش مصدق اني بكلمك وانك قاعد قدامي. الحقيقة انا مش فاهم حاجة، بس عموما دي مش اول مرة يحصل لي فيها الكلام ده. حصلت قبل كده، وكل مرة اقابل شخص يحكي لي حكايات ليها العجب عن الزمن اللي بيعيشوا فيه.